السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاولوا نبداو باول درس في الكهرباء اللي هو ثنائي القطب ار سي. تصنتوا ليا دابا ار سي. قبل ما نبداو ار سي غنعرفوا شنو هو المكثف، يعني لو كوندونساتور. هاو المكثف هو واحد الجهاز كيتكون من لابوسين. لابوسين، لابوس كيكون موجب ولابوس سالب. انا نقول لك فين هو اللي كيكون موجب. غنعطيك مثال، التيار داخل من هنا، التيار غادي داخل من هاد الجهه، هاد اللبوس ديالها كيدخل ليه التيار كيكون فيه شحن موجبه، يعني كتكون فيه كيو بلس، يعني الشحنه لا شارج كتكون بوزيتيف، لا شارج بوزيتيف. وهذا الاخر كتكون لا شارج نيجاتيف، لحقاش هنا فين كيدخلوا الالكترونات. دابا الا كان التيار غادي في المنحى ديال لي زيليكترونات فين غيكون معاكس لمنحى التيار، يعني المنحى تاع الالكترونات غيكون معاكس لمنحى التيار، يعني لي زيليكترونات غيكونوا بحال هكا، غيكون هنا بحال هكا فين غادي. هنا فين غتكون الشحنه السالبه لا شارج نيجاتيف، هنا لا شارج بوزيتيف. صافي، عقلوا متفقين؟ عقلوا مزيان. متفقين؟ دابا غنحاولوا نبداو العلاقات الاساسيه اللي كاين عندكم في الدرس. ركزوا معايا. اول علاقه غنقول لكم من هاي، تكون حافظه كيو كتساوي سي فوا يو سي. كيو هي لا شارج الشحنه بالكولوم، سي هي لا كاباسيتي يعني سعه المكثف، يو سي هو التوتر، يعني هو لو طونسيون اونتر لو طونسيون ديال المكثف، يعني لا طونسيون ديال الكوندونساتور. متفقين؟ يعني التوتر بين مربطي المكثف، يعني التوتر بين مربطي المكثف، يعني لو طونسيون ديال الكوندونساتور بصفه عامه. يو سي يعني التوتر، يعني هو لو طونسيون. دابا جي وحدات، هذيك تكون بالفولت، هذيك تكون بالكولوم، الوحده ديالها بالكولوم، وهذه بالفراد، الوحده ديالها هي الفراد. الوحده ديال كيو هي الفراد، الوحده ديال كيو هي الفراد. دابا اجيو الوحده ديال التيار. التيار اي الا كان اي التيار كيتغير، على العلاقه تاعها كتساوي مشتقة كيو، كتساوي مشتقة كيو الا كان التيار كيتغير. اما الا كان التيار مستمر يعني كورون كونتيني، الا كان تيار مستمر يعني كورون كونتيني، العلاقه اللي كتستعمل غرانت اي ايت ايغال غرانت كيو سور دلتا تي. الا كان تيار مستمر كورون كونتيني، باش كنعرفوا حنا تيار مستمر، ها هو درنا في هذيك الحصه السابقه، درنا غنساو ها كتكون في اي زيرو كونستانت. عقلوا عقلوا معايا على هادشي، عقلوا معايا على هادشي. ها العلاقات كاينه هادي وهادي، وهادي في حالة الا كان تيار مستمر. نحاولوا نكملوا، ركزوا معايا. دابا نعطيكم واحد المثال. الا كنعطيك هاد المولد كي غدير كيعطيك واحد السؤال، ديما اغلبيه ديما كيعطيك هنا الوطن. انا غنحاول نعطيه لك تصنت لي. دابا عطيتك هاد المولد هذا باغ اكزومبل، عطيتك مولد بحال هكا اي زيرو، عطيتك واحد القيمه، عطيتها لك واحد القيمه مثلا، عطيتها لك واحد القيمه كونستونت، عطيتها لك واحد القيمه ثابته، وعطيتك واحد المكثف معاه السعه ديالو سي، كاباسيتي سي، عطيتك واحد المميزه يو سي اون فونكسيون دو تي خطيه، يعني افي، يعني خطيه، يعني افي. ركزوا معايا. السؤال اللي قلت لك احسب سعه المكثف سي، كالكولي لا كاباسيتي سي، كالكولي لا كاباسيتي سي. اش كتقول حتى في المعطيات؟ كتقول بويسكو، يعني بما ان لو كورون الكتريك يعني التوتر مستمر، يعني لو كورون الكتريك كونتينيو، الوغ ولا كدير نيشان اون ا اي زيرو est égal grand Q sur delta T. ديما انا كنفضل تحلل لي اش غتقول لي. بويسكو بما ان التيار مستمر فان اي تساوي اي زيرو تساوي grand Q sur delta T، ولا بويسكو لو كورون كونتينيو اون اي زيرو كتساوي Q sur delta T.
متفقين؟ اي زيرو كتساوي كي سور دلتا تي. هاد كي غنديروها كي صغيره اخويا، كي صغيره سور دلتا تي. متفقين؟ متفقين. ركزوا معايا دابا الغرض تاعي انا هو انني نجبد كي قلت لكم الكاباسيتي سي ديما، واحسب الكاباسيتي سي. هاي كالكولي لا كاباسيتي سي. الغرض تاعي انا هاد هي نحسب سي على سي، يعني كالكولي اون فوا كالكولي لا كاباسيتي سي. كيفاش نحسبوها؟ كتعرفوا هاد العلاقه تاعي، هاد العلاقه حنا قيدناها. شنو غندير؟ غنعتمدوا على الكراف. شنو نديرو في الكراف؟ صافي غنكتبو بويسكو، يعني بما ان بويسكو، ولا غتكتب دابخي لو غراف، يعني انطلاقا من المنحنى. on a UC en fonction de t، يعني UC بدلالة تسمى t، et une fonction يعني هي دالة خطية، يعني أفين. ألوغ ماذا تستنتج أخويا؟ ألوغ UC est égal K fois T. دالة خطية كي كتكتب f دو x كتساوي ax، ياك؟ f دو x بلاصة عطيني UC، لقاش f دو x هو المحور الآلاتي. هاي UC درتها هي ك بلاس اكس عطيني تي، درت هادشي اللي درت. ما درت والو، عطيني في بلاس اف عطيني اس هاي، وفي بلاس ا درت ك. نقدر ندير هنا ان حرف. متفقين؟ متفقين. دابا غترجع للسطر غتكتب تقدر تزيد ليه افيك ك لي كوفيسيون ديريكتور، مع ك هو المعامل الموجي، افيك ك اي لي كوفيسيون ديريكتور. غترجع للسطر غدير اون كالكول ك. On calcule K. deux points. On calcule K. بغيت انا نحسب اخويا نحسب K. قلنا هو المعامل الموجي. K غيساوي دلتا يو سي سور دلتا تي. ديما بحال كيفاش كتحسبوا المعامل الموجي. بغينا نحسبوا بحال نحسب مثلا عطيتك إيكغيك كتساوي ا اكس، بغيت تحسب المعامل الموجي تاع هذا كدير ا كتساوي دلتا إيكغيك سور دلتا اكس، يعني كتاخذ جوج النقاط كدير إيكغيك ا ناقص إيكغيك بي على إكس أ ناقص إكس بي. النقطة اللي خديتي هنا كتاخدها. هنا شنو غندير هنا؟ غندير يو سي ان بين قوسين ان على تي ان ولا تي دو. يو سي دو بحال ناقص يو سي ان ناقص تي ان. فهمتو هادي ولا لا؟ دابا انا خويا غنحاول ناخد نقاط كيف ما كان من الكراف. مثلا ناخد نقطة زيرو زيرو بحق هادي كيما من الأصل، هاي زيرو زيرو موان ياك. النقطة الثانية غناخد مثلا ناخد هادي نقطة نسميها نقطة واحد، هادي مثلا سميتها هي واحد ناقص واحد، هادي سميتها هي مثلا باغ اكزومبل جوج. واحد في يو سي وجوج، واحد على جوج بحال تجيني واحد على جوج، يعني 0.5. 0.5 متفقين؟ 0.5 من يحسب دابا كا هاي 0.5 متفقين. غنقول دابا حسبت كا، دابا حسبت كا فقط. متفقين؟ دابا فقط راك حسبتي هكا لحد دابا، ركزوا معايا. لحد دابا راه فقط راك حسبتي تا هكا، ما حسبتي والو. حسبتي هكا لقيتيها 0.5، حسبتي هكا لقيتيها 0.5. متفقين؟ الوغ اش كنتسنتي؟ ان يو سي est égal 0,5 فوا تي، وتأثر علينا الامتحان الوطني. متفقين؟ غدير لي اون سي كو اون ا، غتكتب اون ا لو كورون الكتريك اي كونتينيو، يعني التيار مستمر. لدينا التيار الكهربائي مستمر، يعني لو كورون الكتريك اي كونتينيو اي كونتينيو اي كونتينيو. الوغ اي زيرو est égal grand Q هاي كتساوي بوتيت كيو سور دلتا تي. العلاقة تكون حافظها.
ديال طاطي شنو هي ديال طاطي؟ هي تي موان تي زيرو. ها هي خويا تي زيرو غيكون عاطيك في معطيات التمرين هي زيرو ديما، اذا كتساوي كيو سور تي زيرو، هذه اي زيرو. واش قلت لك على كيو؟ ونعلم ان كيو كتساوي سي او سي. اش كنسميت يا خويا؟ معوض هنا ان اي زيرو ومنه غنديرو منه اي زيرو كتساوي سي او سي سور تي. هذه ماشي تي زيرو، هذه راه تي. سمحوا لي صنتو تي زيرو ديما كيعطيك زيرو نهار الامتحان الوطني ديما. الو غتبقى اي زيرو كتساوي كيو سور ديال صاد سور تي، كيو سور تي. هذه اي زيرو كيو سور تي، وانا ان كيو كتساوي سي او سي، اذا اي زيرو كتساوي سي او سي سور تي. ما درت حدا بوالو، متفقين. الغرض تاعي انا هو انني نمشي بهادي نحولها بحال الكتاب، نحولها او سي كتساوي شي حاجه في تي. باش نحول شي حاجه في تي غنحاول نطلق من هادي، غنحاول نكمل لكم هنا باش ما كفانيش شي ساعه نكمل لكم هنا، نحاول نكمل لكم هنا. تي غتحاول تضرب قسماش كتقول لي ضرب، يعني سي فوا او سي غتساوي اي زيرو فوا تي. ها هي خويا جبت لي او سي، او سي اتكال اي زيرو سور سي فوا تي. ضرب ولا قسمه؟ ضرب ولا خويا قسمه؟ هادي اي زيرو سور تي هاي سور سي هاي فوا تي. متفقين. دابا بالنسبه لي اش غتقول؟ ملي لقيتيها بديال تي غترقم التعبير رقم واحد وتأثر حتى هذا وترقم ليه رقم جوج، ترقم ليه رقم جوج. اش غتقول لي دابا نهار الامتحان؟ غتقول لي دو ان اي دو اون ديدوير كو شنو غنستنتج؟ اي زيرو سور سي اتيكال 0,5. شوف اي زيرو لا سي، ها او سي، ها او سي. اي زيرو لا سي في تي 0.5 في تي، يعني هي 0.5 هي اي زيرو لا سي. ونجبد سي غنطلع السي ونهبط في بلاصه 0.5. طلعت السي وهبطت في بلاصه 0.5، طلعت السي وهبطت في بلاصه 0.5. ولكن ما تنساوش تي راه بالسكوند، حداو بالنسبه لي زينيتي. اما تي عطاها لك بالملي سكوند خاصك تحولها للسكوند اوبليغاتور، ضروري خاصك تحولها للسكوند. ضربها في 10 أس ناقص 3. شوف عطيتها لك مثلا مثال باغ اكزومبل ملي سكوند، هادي فاش غضربها؟ هاد الصفر اللي خديتي الصفر اللي خديتي غضربو في 10 أس ناقص 3. تحويل ناقص اش؟ ناقص جوج حتى هي فاش غضرب في 10 أس ناقص 3 بحال هكا. تحويل اي قيمه هنا راه بالملي سكوند، اي صفر راه بالملي سكوند، جوج راه اي قيمه خديتها من تي راه بالملي سكوند. الوغ تا خصك ضروري تحولها للسكوند. المهم انا عطيتها لك مثلا بالسكوند، غتخليها بحال هكا صفر ناقص جوج كتساوي واحد على جوج. صافي حتى ساليت دابا. فهمتوا دابا هادي ولا لا؟ فاهمين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين دابا في هادي؟ فهمتوا دابا في هادي ولا لا؟ فهادشي هذا اللي ما فهمتش ديك كتبوا لي في الكومونتير باش نحاول نعاود نشرحو لكم. هادشي اللي كيتعطى.